مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير يا رب. اليوم مشترياتي من الاسواق. طبعا بالبداية اشترينا علبتين قشطة تفيدنا للسحور وايضا الرمضان. هذا تزيين مالت كيك او حلويات وسعره مناسب ب1000. جبت كيلو لوبيا حمراء تفيد للسبيناغ، وايضا نسوي بيها تشريب لوبيا كلش طيبة. هذه علبة مال هيل سعرها 1500، ريحتها قوية تمام، مقبول الهيل مالتهم. كيسين اندومي، طبعا بعد الفطور لازم اندومي، نحب الاندومي. هذه 5 بواكيت بسكت مالح، سعرهم شان 1000، مسوين عليهم عرض. واثنين جبن صباح المالح هماتين كلش طيب، احنا هنا نحبه. راشي بعشيقة، جيد نوعا ما. هنا عندنا عرض على المعكرونية، 5 اكياسة ب1000. جبت اشكال متنوعة تفيدنا، سوي معكرونية بشاميل للكشري، تفيد بكل الأحيان. 4 علب أوريو، هذه أكيد الحلويات رمضان لازم بعد الفطور أكيد حلويات. 5 علب دانيت، هاي الصغار والكبار تحبها، هماتين مسوين عليها عرض، 5 قطع ب1000 دينار. بعدها شنو اشترينا؟ اشترينا نقانق اللي هاي sausage، هذه أحسن نوعية وأطيب وحدة، ما تكون زفرة الحمد لله. صابون ديتول محتاجتهم. طبعا هذه مشترياتي مو دائمية، وإنما محتاجتهم خلال أسبوع. عندنا هاي الخضار المشكلة تفيدنا بالبرياني، وأيضا كيسين سباجيتي، لأن اثنيناتهم بربع مسوين عليهم عرض. فيمتو أكيد جبته ببداية رمضان وخلص، هسه هماتين محتاجين، احنا نحبه كعصير أثناء الفطور. عجينة مثلثات هذه أسوي بها بورك، أحسن نوعية اللي هي مرسين. كيس الفرن نحتاجه دائما، أسرع بالشوي. هنا شوفان كويكر، طبعا هذه أفضل نوعية وأحسن نوعية، البقية تكون خشن ما ينهضم بسرعة. عندنا كريم شانتيه، وأيضا علبة جلي بطعم الفراولة، طبعا العراقيين احنا أغلبنا نحب الفراولة. وكريم كراميل على مود حلا الخشخش، هسه بعد هذا الفيديو ينزل لكم. احنا بسكت عادي أو بسكت شاي، هماتين نحتاج نسوي بيه حلاوة البسكت. وهذا ال syrup مال كريم كراميل. إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوني بال like والتعليق الحلو، أتمنى تشاركوني تعليقاتكم.